السلام عليكم، مرحبا في الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة فيصل انفو. مرحبا بكم في الفيديو الثاني ديال فورماسيون مايكروسوفت اكسل. الفيديو الاولاني شفنا فيه لا بريزونطاسيون غرافيك ديال لا بريزونطاسيون دانترفاس غرافيك ديال مايكروسوفت اكسل. شفنا واحد التعريف بسيط على شكون هو اكسل، كيفاش يعني شكون شركة صنعته، وكذلك شفنا لي ديفيرون بوطون اللي فيه، وشفنا اللي شحال من فوي فيه، وشفنا معنى السميه ديال الكلاسيون. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اكسل كيفاش كيدير لي كالكول، يعني كيفاش كيحسب، كيفاش يعني اش لا ميثود باش كيخدم اكسل باش يدير لنا لي كالكول. دونك ان شاء الله قبل ما نبدا، يعني في اي فيشي، هذه النصيحه لكم، في اي فيشي سواء اكسل سواء الوورد سواء باوربوينت سواء اي حاجه، يعني قبل ما ندير اي خطوه خصني ندير انغوجيستري الفيشي ديالي، يعني خصني انغوجيستريه في الحاسوب ديالي. دونك طريقه بسيطه اكسل، يعني فيه طريقه بسيطه، وجميع لي فيشي راه فيهم طريقه بسيطه. يعني قبل ما تبدا دير ليه انغوجيستري. دونك باش انغوجيستري الفيشي ديالي غادي نمشي نكليكي على بوطون اوفيس. كنكليكي على بوطون اوفيس، غادي نمشي لانغوجيستري. فوالا انغوجيستري، ولا كيعطي لي واحد الفونيتر كيمشي كنقلب على لومبلاسمون ديالي. دونك لومبلاسمون ديالي هنا غادي نمشي لورديناتور، غنمشي لورديناتور. هنا اورديناتور كنلقى لي بارتيسيون ديالي، وهذه اغلبيه ديال الناس يعني ما كيديروهاش، يعني كيمشي كيانغوجيستري في البيرو ديريكتومون، يعني كيمشي كيانغوجيستري في بارتيسيون سي. هذه يعني واحد الحاجه يعني شي شويه خطا، يعني كنعتبر انا بالنسبه لي خطا. يعني خص على الاقل الحاسوب ديالي يتوفر على دو بارتيسيون او مينيموم، يعني على الاقل يتوفر على دو بارتيسيون، يعني دو بارتيسيون 3 الفوق. يعني الناس المشكل ديالهم كيكون عندهم غير واحد البارتيسيون كينغوجيستريو فيه جميع لي دوني ديالهم، من لي فيديو لي فوتو لي فيشي ديالهم. اين فوا كيوقع الله يحفظ شي حاجه كيكون لي بيرد ديال هاد لي دوني ديالهم، لي فيديو ديالهم لي فوتو ديالهم. يعني النصيحه ديالي خصني ضروري يكون عندي دو بارتيسيون مينيموم، يعني سواء سي دي ولا سي او ال، يعني هادو غير دي ليتر، يعني ما فيهمش مشكل. يعني على الاقل ديالي خصني نفيريفي الحاسوب ديالي واش فيه دو بارتيسيون. يعني البارتيسيون اللي مأمنه بزاف كتكون هي هذيك اللي ما كايناش فيها سيستم، هذاك اللي ما كايناش فيها سيستم ديكسبلوطاسيون، لان اغلبيه كيكون سيستم ديكسبلوطاسيون كيكون في سي، يعني هو كيكون معرض بزاف لي فيروس. يعني فوا الله يحفظ كيدخل شي فيروس ولا كيوقع شي مشكل كيكون لي بيرد هادوك لي دوني، يعني صعيب بزاف باش نرجعهم. دونك النصيحه ديالي ضروري لي دوني ديالي سواء كانوا لي فيشي اللي كنخدم فيهم ولا لي فوتو ولا لي فيديو نحولوهم لي زوتر بارتيسيون. اي ابري الا كنخدم انا يعني باش سميتو ممكن نوريكم ان شاء الله كيفاش نخرجهم من البيرو عن طريق لي راكورسي. دونك غادي نكليكي على البارتيسيون دي، غادي سوا بغيت نونجستري الكلاسيور ديالي ديريكتومون ولا نكري ان دوسي. مثلا نكري ان دوسي نسميه تيب بي باغ اكزومبل، تيب بي اونطري. هنا من بعد الداخل ديال الدوسيي ندخل وغادي نسمي الكلاسيور ديالي هنا فاش كنموديفي السميه ديال الكلاسيور. دونك فوالا تيب بي اونجستري. فوالا دابا اوتوماتيكمون اون فوا طونجسترا كتبت لي السميه من الكلاسيور للسميه اللي سميت الكلاسيور ديالي. دابا الكلاسيور ديالي بيان اونجستري، يعني ما نخاف والو عليه. اون فوا كنخدم شويه غادي نعاود ندير اونجستري. دونك باش نوري لكم يعني اكسل كيفاش كيدير لي كالكول، غادي ندير ان بتي تي بي، واحد تي بي صغير فيه ندير واحد تي بي صغير بسيط. فوالا غادي نكتب هنا ريكروتمون. فوالا هنا غادي ندير. دونك النصيحه ديالي باش اي حاجه ترسخ في الدماغ ديالي خصني ندير براتيك، يعني خصني نحاول ما امكن يكون حدايا الحاسوب ونبراتيكي يعني لي زيكزارسيس. الاغلبيه لي زيكزارسيس اللي غادي نشوفو ان شاء الله مستقبلا نحاول نبراتيكهم ان شاء الله. يعني باش ترسخ اي حاجه راه غير الا كفيت فقط باش غير كنتفرج راه صعيب. اي حاجه نتعلمها سواء في الاكسل سواء في الوورد سواء اي حاجه في لي لوجيسيال كاملين خصنا يكون عندنا براتيك، يعني باش ترسخ اي حاجه ترسخ في الدماغ ديالي. دونك فوالا نكمل ليكزارسيس ديالي. هنا ندير موا جونفيي، هنا فيفريي.
فوالا. انا غادي نمشي ندير السمية ديال لي زومبلوي لي عندي اوفريي اوفريي entrée employé entrée 4. فوالا. هنا غادي ندير توتال، وهنا كذلك غادي ندير توتال. دونك واحد الحاجه غادي نوريها لكم في لي سيلول اكتيف، يعني اون فوا كنكليك على السيل ماشي بالضبط ضروري ندير دوبل كليك باش نكتب فيها، ماشي بالضبط، يعني اون فوا كنكليك يعني سير كليك يعني هي راه يعني كتسنى باش تسجل فيها. دونك هنا غادي دابا قبل ما نسيزي لي دوني غادي نحاول ندير ان بتيت كادر ياك، مي قبل هذا غادي نحاول هاد السيلول غادي نرجعها سيلول وحده. دونك هاد الطريقه كتسمى فيزيوني. دونك في ليكسيل عندنا دو ميثود، سواء كتكون لا ميثود الاولانيه ابارتيغ من ريبون اللي عندي من هنا، طابلو دو اللي عندي في قدامي هنا، يعني هنا كنلقى لي ديفيرون بوطون، ولا غادي نمشي لميني واحد الميني عندي كندير كليك دروا، فوا كندير سيليكسيوني عندي واحد الميني هنا، فوالا كليك دروا على السيلول، كليك دروا كيخرج لي واحد الميني هنا. هاد الميني كنلقاو لي ديفيرون بوطون اللي كاينين. دونك غادي نمشي اوتوماتيكمون غادي نمشي للفورما دو سيلول. الفورما دو سيلول هي باش كنلقى لي الفورما اللي بغيت ندير في هاد السيلول، يعني سوا لي نومبر اللي بغيت نديرو فيهم، الالينيومون، بوليس، بوردور، امبليساج، بروتيكسيون. دونك ان شاء الله يعني بشويه بشويه غادي نشوفوهم كل واحد والدور ديالو. دونك هنا غادي نمشي للالينيومون. هاد الطريقه باش نرجعها هاد السيلول بثلاثه بما يكونوا سيلول وحده كتسمى فيزيوني لي سيلول، من بعد كندير اوكي. فوالا دابا هاد السيلول رجعت سيلول وحده، من بعد ندير ليها سونطري هنا اليني او سونطري. فوالا دونك السيلول ديالي دابا يعني فيزيوني. غادي نحاول نرجع نوري لكم الطريقه الثانيه، لا ميثود الثانيه. هنا انولي، غنمشي لانولي، عندي لي بوطون انولي. دونك انولي باش عاوتاني النصيحه ديالي نحاولوا نتعلموا الكلافي، حابكم نحاولوا نتعلموا الكلافي، يعني باش تكون الخدمه ديالي سريعه وما تاخذش مني الوقت، يعني ما ياخذش مني الوقت بزاف هو نتعلم الكلافي، لان كلما كتهز يديك من الكلافي للصغير راه كتضيع شويه د الوقت، عاوتاني رجع يديك من الصغير الكلافي راه كياخذ شويه د الوقت. دونك ان شاء الله في كل فيديو غادي نوري لكم لي راكورسي اللي غادي نخدموا بهم في الكلافي ان شاء الله. دونك الراكورسي الاولاني اللي غادي نوري لكم في هذه الحصه هو انولي. كيفاش كنديرو ابارتيغ من الكلافي ديالي؟ هو كونترول، كنحط صبعي فوق كونترول وصبعي الثاني على زد، كونترول بلس زد. فوالا كونترول بلس زد الثاني باش ترجع الحاله الاولانيه ديالها، كونترول بلس زد. فوالا دونك السيلول ديالها رجعت كما كانت في الاول. سا مارش بون. انولي هو كونترول بلس زد. باش نغيتابليغ يعني باش نعاود الحاله الاخيره فاش كاينه السيلول هي كونترول بلس y، كونترول بلس y. دونك كونترول بلس y، كونترول بلس y، كونترول بلس y، يعني جوج صباعي، الصباع الاولاني فوق كونترول والصباع الثاني فوق y. دونك غادي نحاول انولي. فوالا دونك الطريقه الثانيه اللي سهله نورمال كتكون سهله هي هذه. كان عندي في لي ريبون ديالي في ريبون اكوي كما شفنا في الفيديو اللي فات، شفنا هنا هادو كيتسموا دي ريبون اكوي، ريبون انسيرسيون، ميزون باج. دونك في الريبون في الجروب في ريبون اكوي غادي نمشي للجروب الينيومون، كنلقى هنا فيزيوني اي سونطري. دونك فوالا ديريكتومون فيزيونات. دونك هنا غادي نجي نديسيني دي كادر، ان كادر دي كادر عندي هنا سيليكسيونيون. عندي لا ميثود الاولانيه عاوتاني نمشي ندير كليك دروا وغادي نمشي فورما دي سيلول، غادي نمشي ديريكتومون للبوردور. لي بوردور هما هادو، وكنمشي كنديسيني لي كادر اللي عندي. دونك هنا لو كونتور ديريكتومون هنا لانتيريور، دونك كيديسيني ليا لي كادر اللي عندي. ولا بغيت نشونجي الستيل، يعني هاد لي ستيل يعني يكونوا خيوطه كبار كنشوزيهم من هنا، ولا يكونوا متقطعين ولا اللي يعجبكم، هذا كيبقى اختيار ديالكم.
فوالا ça marche. دونك هنا غادي نرجع غادي ندير كذلك فيزيوني هنا فوالا. دونك هذه هي الطريقة الأولانية. دونك غادي نرجع انولي كونترول بلس زد كونترول بلس زد. دونك الطريقة الثانية هي هنا عندي في الجروب بوليس عندي واحد البوطون سميتو بوردور انفيريور وغادي نمشي تو لي بوردور غادي نسيليكسيونيهم فوالا يعني دار ليا دي كادر وغادي نرجع هنا سيليكسيوني فيزيوني. دونك هنا مبغيتش مثلا هاد الكادر مبغيتش هاد الدونين بغيت يكون هكا يكون خط هكا. دونك كنكليكي على السيلول ديالي كندير كليك دغوا فورما دو سيلول غادي نمشي لهنا كنحيدهم واحد واحد وبغيت ندير ليه خط هكا مثلا فوالا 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 يعني الكادر ديالي ديسينيتو. دونك هنا غادي نشونجي يعني لو تيب دو بوليس يعني لا ميزون فورم ديال الكتابه ديالي. دونك كنسيليكسيوني هادو كنرجعهم اولا كيكونوا سونطري فوالا فوالا وهادو كذلك يكونوا سونطري يكونوا في لاغوش فوالا. هنا بغيت نكونوا شويه كغا. دونك عندنا هنا في الجروب بوليس عندي يعني لي ميزون فون لا ميزون فون كيما بغيت غير كنصيحه الحاجه اللي كنكتبها ولا كنديسينيها ولا اي حاجه الا كنطابيها خصني نعرف بان راه الناس اخرين كيقراوها يعني خص نحترم يعني القواعد ديال الكتابه ما يكونش دي كولور ولا يكون كتبه ما بايناش وما تكونش حاجه يعني اي حاجه كنديرها يعني نعرف بان الناس اخرين كيقراوها يعني خص تكون الكتابه ديالها واضحه ولي كولور ما يكونوش بزاف ويكون يعني حوايج اللي باينين بسيطين القراءه. دونك هنا ندير كغا هنا كذلك سيليكسيون بطاقه واحده كغا فوالا. هنا بوليس اللي كنختار يعني الكتابه اللي كنختار انا الاغلبيه كنختار كاليبري يعني هذا اختيار ديالي. كاين الناس اللي كيختار كتابه اخرى ولكن هي كاليبري كتكون مزيانه يعني صراحه الله كاتب لي الكتابه. كاينين كتابات اخرين ولكن ما راه شي وحدين اخرين ما باينينش بزاف يعني كما قلت لكم خصنا نحترموا الناس يعني اي حاجه كنديرها الناس اخرين يعني اي واحد يعني طيح في يديه يقراها تكون سهله القراءه. دونك هنا غادي نكملوا انا نعطي نسيزي دي دوني باغ اكزومبل هنا عندي 18 هنا 10 هنا فوالا كنديبلاصا بلي فليش اللي عندي في لاكلافي فوالا. انا كان فيما عجبني كنمشي بلا لا سوري فوالا يعني كنحاول مثلا الا درت هكا مثلا نسيت هنا 10 وجيت عاوتاني هزيت لا سوري درت هكا 15 ومشيت هزيت لا سوري يعني حطيت يعني راه وقت هذاك راه كنضيع الوقت يعني نحاول ما امكن نتعلموا الكلافي. دونك نكمل 18 هنا 4 باش كنفاليدي الا فاليدي درت اونطري راه هو كيهبط لتحت. الا بغيت نرجع لا دغوات ولا كواش عندي لي فليش دونك هنا 10 فوالا. هادو كذلك بغيت نسونطيهم يكونوا سونطري دونك كنسيليكسيونيهم كاملين واخا حتى هادوك ما مكتوبينش كنحاول كامل نقاد الكتابه ديالي قبل. دونك سونطري اليني سونطري. دونك هنا دابا غادي نبدا ندير الكالكول يعني غادي ندير التوتال يعني غادي ندير الجمع. دونك الجمع او الطرح او اي حاجه في الاكسل باش يبدا يدير الكالكول ضروري نبدا بالرمز تساوي سين ايكال ضروري يعني باش اكسل يدير الخدمه ديال الحساب يعني باش يبدا يحسب ضروري يبدا برمز تساوي. الا ما بداش برمز تساوي راه ما يمكنش يعني ما كيبداش يحسب. دونك هنا رمز تساوي كنلقاه الاغلبيه حدا البوطون يفاسي. دونك فوالا ايكال دابا عندي الحق باش نبدا نحسب ندير الجمع ديالي. دونك هنا كان سيليكسيوني بروميير سيلول ديالي 18 وكندير زائد 10 فوالا اونطري. هنا غادي نرجع للسيلول الثانيه فوالا المجموع ديال هاد لي دو سيلول 28 هنا اونطري باردون ايكال 15 بلس 18 باردون بلس 18 اونطري هنا ايكال 4 بلس 10 فوالا. هذا هو يعني اكسل هذا هو لي كالكول اللي دار اكسل يعني ديال الجمع فوالا 10 يعني هاد لي دو سيلول كيفاش كيجمعهم غنعاود ندير لهم دوبل كليك كيفاش لو كونتيني ديالهم هو ايكال
لو كونتوني ديال السيلول الاولانيه F8 بلس G8 فوالا اونطري باش نفاليدي لي كالكول ديالي. هذه هي الطريقه الاولى. هنا كذلك غادي ندير نفس الطريقه ايكال 18 بلس 15 بلس 4 اونطري. هنا كذلك 10 بلس 18 بلس 10 فوالا اونطري. دونك هذا هما لي كالكول ديالي الطريقه العاديه. كلا غادي هي الطريقه العاديه. غادي اكسل راه سهل لينا نخدمها اكثر من هكا. يعني اكسل عنده دي فونكسيون يعني كيسهلوا لي نخدم اكثر من هكا. يعني شكون هما لي فونكسيون عندي؟ دونك غادي نيفاسي سوبريمي كنسيليكسيوني بدقه واحده وكندير سوبريمي. عندي بوطون سوبريمي فوالا. لي فونكسيون الاولانيه اللي يعني اكثر استعمالا، فونكسيون اكثر استعمالا هي فونكسيون سوم. دونك كنبدا بايكال، هي فونكسيون سوم اس او 2 ام او. كنحل القوس كنلقاه في نيميرو 5 هي يعني في الليتر اللي فوق لي ليتر فوالا 5. هنا كنمشي كندير سيليكسيوني، سواء كندير سيليكسيوني هكا وكندير اونطري فوالا كيجمع ليا، ولا غادي نعاود ايكال اس او 2 او. كنحل القوس كنمشي كنسيليكسيوني العدد اللي بغيت مثلا وكنمشي للعدد الثاني عندي بوين فيرغول. هنا كندير بوين فيرغول كنتبع يعني الفونكسيون هو كيعطي لي واحد لانفوغول يعني كيعطي لي معلومات من هنا. هي لانفوغول دونك بوين فيرغول كنمشي كندير سيليكسيوني الثاني يعني لو نومبر الثاني وكندير اونطري فوالا هو كيعطي لي الجمع. كنتمنى راه واضحه. دونك غادي نعاود المره الثانيه. دونك ايكال اس او 2 او وكنمشي كنسيليكسيوني فوالا اونطري. دونك غادي نديرها في اللين الثاني اس او 2 او اونطري. ولكن حنا غنعتبروا بان عندنا هنا 1000 لين. شاك لين نمشي ندير ليه ايكال اس او 2 اكسيتيرا اكسيتيرا. شويه كتاخد الوقت بزاف. اكسل سهل لينا الخدمه. كيفاش؟ اون فوا كندير فونكسيون ديالي كيما كانت الفونكسيون ديالي فكنديرها في السيلول الاولانيه عندي الحق نكوبيها في لي زوتر لين او في لي زوتر في لي زوتر سيلول. كيفاش؟ عندي هنا واحد بلس فوالا عندي بلس عندنا نورمالمون 3 بلس. غنوري لكم كل واحد والخدمه ديالو. البلس الاولاني هو هذا هو بوغ لا سيليكسيون كيسيليكسيوني هو هذا الخدمه ديال البلس الاولاني. البلس الثاني هو هذا اللي كنحط على فوق الكادر كيدير ديال ديبلاسمون يعني باش يدير كوبي كيكوبي ليا هاد السيلول وكيديها فيما بغيت فوالا ما بقاتش هنا. سي كلير. دونك باش نرجع كونترول بلس زد. البلس الثالثه هو هذا ديال كوبي فوالا اوتوماتيكمون عطا ليا الفورميل. دونك هنا كيما قلت لكم في الفيديو اللي فات هنا بار دو فورميل كنت شرحت لكم بار فورميل قلت لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله نشرح. دونك البار دو فورميل شنو لو رول ديالو شنو الدور ديالو؟ هو كيوري لي لو كونتون ديال السيلول ديالي. دونك هنا في سيلول اف 8 هي لو زون دو نو فيها 18 السيلول جي 8 فيها 10 مي السيلول اش 8 فيها 28 اللي كتبان لنا. ولكن في البار دو فورميل غادي تبان لنا كيفاش تحسبات هاد 28 يعني كيعطي ليا الفونكسيون باش تحسبات. سي كلير. وما عندي الحق من انطلاقا من بار دو فورميل نموديفي مثلا سوبريمي ولا نموديفي ندير اونطري فوالا سوبريمات. سي كلير. دونك ايكال اس او 2 او سيليكسيوني اونطري. دونك هنا اس ايكال اس somme ايكال سيليكسيوني بور فاليدي اونطري وغادي نجي نكوبيها فقط. دونك هنا كوبيي وحتى هنا غادي نكوبيوها فوالا. دونك نحسب لينا التوتال ديال يعني نحسب لينا التوتال ديال هاد لي نومبر اللي عندي. دونك هنا غادي نديرو غنشونجيو شويه لي كولور. باش نشونجيوهم كنمشي لهنا كولور دي تيم غنمشي لهنا سيليكسيوني شي كولور. هنا مثلا كذلك هنا كذلك مثلا هادو بغيتهم يكونوا كاع هنا كذلك يعني باش يكونوا مفرقين على لي نومبر عاديين.
دونك عندي الحق نموديفي لو نوم دو فوي ديالي. دونك كيفاش كنمشي نكليك على الفوي ديالي، ما كان يعني كليك على هي اصلا يعني كان اكتيف، كندير كليك دغوا كندير غونومي. دونك غونومي مثلا هنا اسميه اديسيون يعني الجمع، اديسيون باردون اديسيون. دونك فوالا هنا مثلا بغيت نزيد واحد لو موا، نسيت مثلا بغيت نزيد جونفيي فيفري مارس. دونك كيفاش غادي نزيدو؟ انا اصلا درت الكادر دونك ساهل، غادي نمشي فين غادي نزيد. ما بغيت نزيد ما بين فيفري او توتال سي كلير، بغيت نزيد واحد الموا اللي هو مثلا الموا مارس، بغيت نزيدو ما بين فيفري او توتال. دونك كيفاش؟ واش غادي نسيليكسيوني فيفري ولا نسيليكسيوني توتال؟ دونك غادي ديريكتومون غادي نمشي الا بغيت نزيدو ما بين توتال و فيفري، دونك غادي نسيليكسيوني التوتال باردون، غنمشي للتوتال. دونك كيفاش كنسيليكسيوني؟ كنمشي فوق السميه ديال الكولون، ردو البال ماشي فوق السيلول، مي كنمشي فوق السميه ديال الكولون كنسيليكسيوني هو. اون فوا كتسيليكسيون اوتوماتيكمون كندير كليك دغوا وكنمشي انسيرسيون، نرجع نعاود نشرح كونترول بلس زد باش نزيد كولون. نزيد كولون انا ديجا درت الطابلو مي خص بغيت نزيدها. دونك باش نزيد ان كولون كنمشي ما بين هذا وهذا، دونك كنمشي اليمين ديالو كندير كليك ضربه، كنمشي للسميه ماشي كنمشي للسيو، كنمشي فوق السميه ديال الكولون كندير كليك دغوا. اول بعدا كنسيليكسيوني وكندير كليك دغوا كندير انسيرسيون. دونك فوالا هنا زاد، هنا غادي نزيد مارس، هنا غادي نزيد مثلا 20 اونطري 15 هنا مثلا 5. دونك هنا خصني نعاود نعاود الفونكسيون. دونك غادي نمشي نمسحهم كندير ايكال سوم كنمشي نسيليكسيوني اونطري. دونك كنمشي كنجبدها اوتوماتيكمون ديريكتومون فوالا هنا بلا ما نعاود نطابيها، غير كنجبدها فوالا هي عندها طليه توتال ديال موا مارس. مثلا بغيت نزيدها نزيد لين، بغيت نزيد واحد الفونكسيون اللي هي اجون مثلا ما بين امبلوي كادر. دونك ما نزيدها ما بين امبلوي كادر غادي نمشي ديريكتومون النيميرو ديال اللين ديال الكادر وندير كليك دغوا غنسيليكسيونيها دابا، غنمشي اوتوماتيكمون فاز ديالها كنسيليكسيونيه بالكليك غوش كندير كليك دغوا وغنمشي لانسيرسيون نعاود كونترول بلس زد. بغيت نزيد لين ما بين امبلوي كادر كنمشي الفوق النيميرو ديال لا لين ديال اون فاس كادر كندير كليك دغوا كندير انسيرسيون. هنا مثلا بغيت نزيد اجون هنا مثلا نزيد 40 50 12. دونك هنا بلا ما نعذب اوتوماتيكمون كنمشي كنسيليكسيونيها باردون كنكوبيها وكندير ليا كوبي ديال الفورميل ديالي في لا لين زد فوالا اونطري. دونك هذا هو البيتي اكزومبل اللي درنا اليوم على كيفاش كنديسيني وكيفاش كنكتبو في اكسل وكيفاش كندير لي كادر وكيفاش كنفيزيوني وكيفاش كذلك اكسل كيدير لي كالكول. والفونكسيون الاكثر استعمالا في اكسل هي فونكسيون السوم. دونك هذا هو التمرين ديالنا ديال اليوم. حتى ان شاء الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو كذلك لي ديفيرون تيبيات اخرين ديال مثلا في الجمع وفي الطرح وفي الضرب ان شاء الله، وغادي نشوفو لي فونكسيون اخرين. وممكن كل فيديو ان شاء الله غادي نزيدو في الريتم، غادي نافونسيو شويه بشويه ان شاء الله. كنشكركم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.